الفترة اللي فاتت دي قبل ما اروح لامبارح والاهلي وبيراميدز والقصة، كل الناس في حالة. والنهاردة اول مرة قررت ان انا اتكلم مع الجمهور، وبالاخص جمهور نادي الزمالك. احنا لا مع الزمالك ولا مع الاهلي ولا مع زيزو ولا والده ولا ضدهم ولا اي حاجة خالص. احنا مع الواقع. شفت ان جمهور نادي الزمالك او بعض من جمهور نادي الزمالك اللي قابلتهم متأثرين جدا جدا، حالة حزن شديدة جدا جدا من موضوع زيزو. حالة حزن لدرجة ان في ناس انا قريبين مني اعرفهم، يعني بقيت اتكلم معاهم، خلاص لعيب ومشي، راح الاهلي، راح في حتة تانية، خلص الموضوع، مش نهاية العالم. ولكن الناس اخذ الموضوع بشكل ومضايقة وبحساسية كبيرة جدا. ده خلاني النهاردة اطلع اتكلم مع حضراتكم رسالة لجمهور الزمالك عشان الحالة، والجمهور الاهلي بعد كده، ولأي جمهور اعذروني يعني في الصراحة كده، عشان ايه نجيب من الاخر. المشهد اللي حضراتكم عايشينه كجمهور بقالكم فترة، والمشهد اللي حضراتكم بتفكروا فيه، ده مشهد مش موجود. مفيش انتماء، مفيش ولاء، مفيش اي حاجة، في احترافية. كل الاحترام لكل اللعيبة، بيلعب في الزمالك راح الاهلي، بيلعب في الاهلي راح الزمالك، راح في اي حتة، هو ما بيروح زي اي مدرب، بيعمل اقصى ما عنده. ولكن ان انا التيشيرت والبادج وده عشق حياتي وحلم عمري، ده كلام برامج، كلام احنا بنقوله، الناس ضيوف ما بيجوا بيقولوه لنا كده، يعني كلام للوقت فقط لا غير. جيت اجدد وجاء رقم كبير، هاخد خطوة. اذا مفيش لاعب حضراتكم متمسك بنادي، مفيش حاجة اسمها انا مش هلعب غير في النادي ده. انت كمان كجمهور، وهنا رسالة لجمهور نادي الزمالك، المقصورة بتاعت الاساطير ما تفتحهاش بسهولة. المقصورة بتاعت الاساطير ما تفتحهاش بسهولة. النجم الحقيقي هو انت النجم الحقيقي، انت صاحب النادي. جمهور الزمالك هو صاحب التاريخ. ما تفتحش دايما مقصورة الاساطير او الصالون بتاع الاساطير غير اللي يخلص وتحس فعلا ان بقى اسطورة. قعدوا مع حسن شحاتة، قعدوا مع حازم امام، قعدوا مع طه بصري، قعدوا مع رموز الزمالك اللي انتم متعودين عليها، قعدوا مع شيكابالا، قعدوا زي ما انت عايز، اما يخلص المشوار. ما تستسهلش الموضوع، ما تطلقش على اي اسم او اي حد اسطورة وتيجي بعد كده تاخد الموضوع وتزعل. الموضوع احترافية، واللاعب عشان تبقى الامور واضحة، كل لاعب حقه ان هو يبحث عن مصلحته. سنين قليلة بيقضيها لاعب كرة القدم في الكورة، عايز يعمل اكبر استفادة مادية منها. غير كده، غير الكلام ده حضرتك ما تسمعش. جمهور الزمالك جمهور كبير وعظيم، بس عاطفي. شاف المشهد ده اكتر من مرة. انا النهاردة بتأثر، اللي يديك في الملعب شجعه، واللي يقف مع لعيبتك او اللي يقف مع ناديك شجعه، ولكن في الاخر انتمائك لناديك، مش انتمائك لشخص. الشخص الكلام اللي بتسمعه كله مش مظبوط. مهما حد باس التيشيرت، مهما حد قال انا نفسيا متأثر، محدش نفسيا بيتأثر. اللاعب هو اللي بيختار وجهته، هو اللي بيختار مستقبله، هو اللي بيختار الارقام. في اللي بيختار الجمهور والتاريخ، وفي اللي بيختار الارقام، وحقه حق كل لاعب. في الاهلي رمضان مشي، احمد فتحي مشي، شريف اكرامي مشي، في الزمالك امام مشي، كهربا مشي، زيزو دلوقتي عادي على فكره، ومش هيبقوا اول ناس، وكان كابتن حسام وكابتن ابراهيم وكابتن رضا عبد العال، اسامي كبيره قوي، اسامي كتير وما تقلش منهم حاجه. المشهد اللي انا بس بوجهه لكل لاعب، اللاعب يبطل يلعب على وتر الجمهور، يبطل يلعب على وتر انا ماشي بس قلبي بيتقطع ليه؟ ما انت ما كل واحد ماشي، هو ماشي عشان فيه استفادة في حتة معينة، وحقه تاني وتالت ورابع، وحقه. ولكن كفاية لعب بمشاعر الجمهور، كفاية كل واحد عايز يدغدغ مشاعر الجمهور، كل واحد ياخد الخطوة وبعد كده يطلع في برنامج وانا والقصة والموضوع، وارمي كارت لهنا فدي رسالة للجمهور. اقفل شوية العاطفة، حب ناديك. كل لاعب بيدور على مصلحته، وده حقه، لان بعد 4 5 6 7 سنين بطل وخلصت القصة، وهو القرشين اللي عملهم هم اللي هيبقوا، فده في الاخر حقه. ولكن ما تصدقش بيوت الشعر اللي بتسمعها احيانا من اي لاعب بصفة عامة. على فكرة اللاعب سلعة،
وانا ابتدي مع حضراتكم بنفسي. يعني النهارده لاعب مكسر الدنيا، النهارده قنوات فضائيه، واحد حديث المدينه، حتى احنا كاعلام بنعمل ايه؟ انا النهارده بسعى بقدر المستطاع وبوضب النهارده بادجت وبوضب النهارده ميزانيه ان انا اروح احصل عليه. بيخش قدامي برنامج واثنين وثلاثه، ربنا بيوفقني بقدر ان انا اقنعه واقدر ان انا اوصله الرقم كويس، بقدر استعين بالسبق. ما بقدرش خلاص. وبيجي الراجل برضه يقول لي انا سعيد قوي ان انا طالع معاك او مع اي زميل اخر. هو ده برضه بيخضع لصناعه، بيخضع برضه البادجت انا بحطه وغيري بيحطه وغيري بيوفر من نفسه وغيري بيجري على السبق. عادي عادي. فلازم حضراتكم تبقوا فاهمين او الجمهور فاهم ان دي صناعه، دي صناعه فقط لا غير. الناس موجهه اتهامات وموجهه نقد شديد اللهجه لمجلس اداره الزمالك واللجنه الاخيره او لجنه التخطيط في الزمالك، حازم وميدو الاستاذ عمرو الجنايني. الحقيقه من العدل ان الامور هنا لازم تبقى متقسمه. اداره الزمالك مشيت مشوار زيزو بعاطفه وصدقت. وكابتن حسين لبيب كان دايما حتى يتكلم معانا يقول لنا لا، وان الولد باكد لي والده مأكد لي وقصه، واحنا اتكلمنا في القصه دي كتير، ولكن هو اخطأوا في اداره الملف. عشان تبقى الامور واضحه، انك توصل لثانيه في ثانيه ان لعيب يوصل معاك بالشكل ده، انا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، من غير ما تبيع، من غير ما تستفاد، من غير ما تعمل اي حاجه، يبقى المشهد الحقيقه اكيد اداره الملف كان فيها بعض الاخطاء، ولازم اداره الزمالك تعترف بيها. ومش نهايه العالم، هم مشوا بجزء عاطفي وصدقوا، والحكايه والروايه كان لازم من سنتين سنه ونص القصه دي تخلص. ما يخص حازم وميدو والاستاذ عمرو الجنايني، انا بشوف ان هم عملوا اللي هم مش متعودين عليه. يعني عمرو الجنايني، حازم، ميدو، ناس نزلوا على الارض اللي انت عايزه، تصريحات نقول، ثقة فيك نقول، انت اكبر زملكاوي في التاريخ نقول، نعمل مش عارف كل ده لارضائه عشان يمضي حبا في نادي الزمالك. الناس انا شايف ان عملوا اللي عليهم، لان دخلوا اخر 5 متر في توقيت متاخر جدا، فحاولوا بناء على اللي كان قدامهم. حتى حازم امام او ميدو ما تسالهم في الكواليس المغلقه او عمرو الجناني يقول لك انا مستغرب. تتوقع زيزو على فين؟ بص يا كابتن، موضوع زيزو انا من وجهه نظري بقى موضوع بايخ والله، بجد والله. موضوع ما فيش الناس كلها بتتكلم يا زيزو. ايه الرد الجميل ده يا كابتن؟ بص يا كابتن، انا مش هعرف اطلع ازوق كلام. انت يا زيزو دلوقتي، لو انت راجل ما انتش عايز تمضي لنادي الزمالك، اطلع قول انا مش عايز امضي لنادي الزمالك، بستنى عقد احتراف. ما جاليش عقد احتراف يا جماعه، خلاص هبقى موجود مع الراجل قال كده كابتن. الكلام حاجه يا كابتن. لا، والده قال كده كابتن. هو طالب ارقام معينه، جات له من الزمالك، جات له ما جاتلوش هياخدها من حته ثانيه. كابتن سيف، انا مش مع حته والده. هو الراجل هو ده مدير اعماله يا كابتن. يا كابتن والنبي، هو كده يا كابتن سيف. احنا في مصر، احنا عارفين في العالم كله ممكن لاعب بيلعب في الدوري الانجليزي ومراته هي اللي بتتفاوض. مدير فني وعنده زوجته مثلا هي برضه اللي بتتفاوض، وحصلت. أيوة. موجوده. احنا يا كابتن مصر، احنا عندنا عادات وتقاليد ما بنقدرش نطلع عنها يا كابتن. ده والده مدير اعماله، هو بيتكلم باسم الراجل. هو الراجل غلط في ايه؟ طب انا اجيب وكيل؟ يعني حضرتك انت عايز يروح يقول والدي يعني انت يا كابتن بتقنعني ان والد زيزو هو طول حياته هو اللي بيتفاوض لزيزو؟ ايوه يا فندم. لا يا كابتن. ايوه يا فندم. يعني لما طلع البرتغال. ايوه لا يا فندم. لما طلع البرتغال يا فندم لما طلع في اي حته. وخلي بالك كان صغير. ايوه والده اللي بيتفاوض في كل حاجه. انت بتتكلم على والده؟ طب اوكي يا كابتن. يا فندم والده في تصريح لينا احنا شخصيا، فاهم؟ ما فيش اتفاق مع زيزو، الاتفاق معايا. يعني هو الكلام واضح. ايوه والده وهو حقه، هو اللي مستثمر فيه، هو راجل حاسس انه عمل انجاز كبير. كل الاحداث اللي احنا بنسمعها للفلوس اللي هو لوالده يا فندم. أيوة. لوالده او لزيزو يا فندم. والده ماشي، لوالده. الفلوس اللي بنسمعها للفلوس، عقد زيزو حاجه وفلوس والده حاجه. ايه دي؟ ما هو هو يا كابتن ماشي خلاص، ضيف كله على بعضه، وفي الاخر خد انت حقك، تبقى حتى منظرك كويس شيك. اما اللي بيحصل دلوقتي مبلغ بيتقال لزيزو ومبلغ لوالده، معناها ايه؟ دي حاجه مش كويسه يا كابتن، دي مش حاجه خلاص خلي المبلغ كله لزيزو. طب انت رايك ان الراجل على فين في الاخر؟ مين؟ انت رايك الراجل رايح فين؟ زيزو يعني؟ زيزو يا كابتن، عشان نتكلم في موضوع زيزو، ما هوش هيقول القرار بتاعه اللي في اخر الموسم. كابتن انا بقولها لك من دلوقتي سريعا في دقيقه بس، لازم اطلع فاصل. لا، ما انا مش هغلط غلطه الكابتن حسام واقول يروح فين؟ هيروح مطعم مايوه. لا انت توقعك ان هو على فين؟ لا، ما يعني في الاول وفي الاخر انا اذا كان زيزو نفسه مش عارف، بس انا هعرف. ابو زيزو نفسه مش عارف، انا هعرف. ابو زيزو قعد مع الاهلي سمعنا، وابو زيزو بيتفاوض مع الزمالك.
ميدو بيأكد ان